النقطة أبي في تعديلات دستورية على مواد الدستور تحديدا. هناك من يقول بأن يعني كان سقفكم منخفضا، ليش ما حطيتوا دستور جديد يا دكتور خالد؟ بالمرة أنتم تبنون بناء على يعني مبنى متهالك آيل للسقوط، قعدتوا تكسرون وتعدلون فيه واحتمال بكرة يسقط. ليش ما هدمتوا بالأرض وبنيتوا بناء من جديد وأساسات جديدة ودستور جديد؟ هذا موضوع أبو سلمان يعني إذا حبيت تستعجل دكتور خالد. إيه. أول شيء إحنا ليش طالبنا؟ خلينا نسأل أنفسنا، إحنا نبحث عن مشروع توافقي في النهاية عدل. إحنا ليش طالبنا الآن تعديلات دستورية؟ السؤال المهم، ليش طالبنا بهالوقت هذا تعديلات دستورية؟ الشيعي والحضري والسني والبدوي والشعبي والحدثي والسلفي وروح، ليش الآن صار حديثنا تعديلات دستورية؟ لأن اطلعنا وعرفنا أن لا مخرج من المأزق السياسي اللي قاعد نعيش فيه إلا من خلال تعديلات دستورية، لأن في بعض المواد هي المشكلة. هذا متفقين عليها. احنا الآن تعالي إلى الدستور، ليش ما يكون دستور جديد؟ أنا جايك أبو سلمان. احنا الآن طالما احنا متفقين جميع الأطياف المعارضة أن هناك خلل بالدستور، متفقين، حتى اللي يقول دستور جديد هو متفق معاك أن في خلل في بعض المواد. طيب ما احنا متفقين أن في بعض المواد، طيب ليش ما نروح نذهب إلى هذه المواد ونعدلها؟ لأن احنا متفقين، مساحة الاتفاق في بس فقط هالمواد هذه، لكن إذا فتحت لي دستور جديد أنت كأنك تقول لا تجمعوا، هذه مدعاة لفرقة. السلفي راح يجيب لك دستور يخص فيه من اللي من الإخوان، راح يجيب دستور اللي من الشعبي، الشيعة، الحضر، كل واحد راح يجيب دستور، فما راح نتفق. لكن احنا الآن عندنا مواد معينة كلنا متفقين عليها اللي هي سبب أزمتنا السياسية. ليش أفرق الناس؟ ليش أقول حق العالم روحوا جيبوا دستور جديد؟ وهذه ترى في منتهى الخطورة. وأنا أعتقد بعض من يطرح هذا الكلام هو يهرب من المواجهة المستحقة اللي هي المطالبة بحكومة منتخبة. احنا ما نبي نقفز على المجهول. أنت تتكلم عن أمر خطير. شنو ملاحظاتنا على الدستور؟ المواد الدستورية الثانية بالعكس دستورها ترى ما هو سيء. لما تقول نعم في مواد تحصيها 5 10 20 فقط، لكن دستورنا في المادة 7 والمادة 6 مواد كثيرة تدعو للحريات واحترام الحريات والكرامات اللي يدعو دستور جديد أنا قصدكم هذه مرضيتكم، يعني ما تبغوا تغيرونها بالضبط، كأنه ينسف. أنا ما أقدر أفرط في المادة 6، هذا حق أصيل للشعب. لكن لما تجي أبو سلمان وتقول أنا أبي دستور جديد، أنت دخلت أنا أشبه الفريقين. الفريق الأول له منطق في تبريره في عدم تعدي على دستور 62، له مخرج وله منطق. اني انا عندي الماده 174 تتيح لي هذا الكلام. ما نبي ندخل في التفاصيل عشان ما عندنا وقت دكتور، بس بوضح الجزئيه البسيطه هذه. ماده 174 هي مدخلي، لكن دستور جديد معناته انسف 62. وانا اتكلم عن خطوره امرين: نسف دستور 62 او مطالبه بدستور جديد. تعال اتفق انا وياك، تعال دستور 62، انا يا الشعب ما ابي دستور 62. تعال السلطه بقعد انا وياك على موضوع دستور جديد. قعدت معاها شهرين قالت يلا توكل على الله، لا في دستور جديد ولا في دستور 62 اللي انت قررت بالغاء. والنقطه الاخطر انك انت لما تلغي دستور 62 اللي ينظم علاقه الافراد مع بعض، وينظم علاقه الحاكم الشعب، وينظم علاقه الاسره مع بعض، انت لما تلغي دستور 62 معناتها ما في ماده 4 من الدستور، يعني معناتها كانك تقول ما في حكم في ذريه مبارك، الحكم مفتوح. والمادة 6 كذلك. فأنت دخلت البلد في منعطف خطير. لذلك أنا قاعد أقول بعض من يرفع شعار دستور جديد هو يهرب من المواجهة المستحقة. تعال خلينا نواجه مواجهة مستحقة في الحكومة المنتخبة. خلينا ناخذ الحد، هم الآن نقول دستور الحد الأدنى، خلينا ناخذ الحد المتوسط، وأنا وياك بعد ما نعدل ناخذ الحد المتوسط، أنا وياك في الحكومة المنتخبة نطرح شعار جديد. لكن لا تدفعني إلى المجهول، لا تدفعني للمجهول في الدستور الجديد. جميل الآلية، شلون كلام جميل. أنا